السلام عليكم اخوت، بخير هانيين. مبروك عيدكم، مبروك عواشركم. واحد السيدة سولتني واحد السؤال وبغيت نجاوبها، ولكن ما السؤال ديالها ما واضحش، وكنلقى هذا المشكل بزاف. قالت لي شكون اللي يعني ما هو الاجود والاحسن مقارنة ما بين ال latté والفورميكا وال MDF. Donc latté شكل، وال MDF شكل، والفورميكا شكل. وهنا ما يمكنش لك تقارن ما بين ال MDF وما بين latté وما بين الفورميكا، لان ممكن تقارن ما بين ال MDF وال latté، ولكن الفورميكا تدخل وسط منهم لا، الفرق شاسع بزاف، ما يمكنش تصنف بيناتهم ولا تقارن بيناتهم. Donc السؤال ما جاش في محله، ويا ريت لو كان مثلا تقول لي راني مثلا بغيت نصايب كوزينه ولا بغيت نصايب dressing ولا شي حاجة بحال هكا، باش نعرف الاستخدام ديالك ديال هذيك المادة اللي هي خشب فاش غتستخدميها، ونشوف واش مناسبة حسب الاستخدام ديالك ولا لا. Donc ما بغيت نجاوبك ولكن ما عرفتش كيفاش غادي نجاوبك، لان ما فهمتش بزاف الحوايج. Donc غادي نشرح لك بلاتي ندير واحد pause، نجيبو نشرح لكم مزيان كاع كلشي يستافد معنا حنا. Donc غنقلبو هاد الكاميرا. انت دابا هذا MDF، ها هو شفتي، هذا MDF، هذا كنخدمو به الاغلبية كيكون في les faces، الاغلبية بحال الكوزينات ولا مثلا بلاكارات ديال الحوايج ولا هذا. Donc هذا MDF. بالنسبة la face هذا خدام مزيان. هذا latté، هذا تا هو latté، هذا الاغلبية كيتصايب منه الصنادق او les caissons ديال الكوزينات ولا ديال البلاكارات الدريسينغات ولا. Donc هذا بالنسبة لهذا الشيء صندوق، كندوي على صندوق يعني ال carcasse كيكون داخل، هذا مزيان. هذا لا، هذا لا ما تصايبش به الصندوق، هذا ما تصايبش به الصندوق. نعاود نكرر، ال MDF هذا ما تصايبش به الصندوق. لو غتصايب الصندوق صايبو بهذا. الفورميكا، ها الفورميكا، فورميكا اش غتصايب بها؟ كيفاش غنقارن دابا انا هادو مع هادي؟ فورميكا راه غير كنديروها حنا كنغلفو بها، بحال كنغلف بها كنلصقها الفوق. Donc هادشي اللي كاين، هذا هو سميتو. هادشي علاش ما فهمتي، ما لقيت ما نجاوب، لان فرق شاسع ما بين هادي وهذا وهذا. هذا هو اللي كاين. السلام عليكم. Donc الفرق كبير بزاف، هادشي اللي كاين. المهم انا وضحت لكم شنو الفرق اللي بيناتهم في هاد بين قوسين في هاد الحدود. السلام عليكم ورحمة الله.